السلام عليكم متابعي قناتي، مرحبا بكم معايا في هذا الفيديو من داخل الكازيون. تحت طلب واحد المتتبعه قالت لي عافاك سجلي لنا من داخل الكازيون. donc غنبدا معكم بهذا الطبيصيل هذا اللي رائع، عجبني واخا ما خديتوش. داير 40 درهم، كبير كبير البنات، يهز 3 الفراج حتى ل4. كاين فيهم جوج ديال الانواع، كاين هاد ال doré وكاين هاد l'argenté. هذا فيه بحال الشنايف من الجناب، المهم بحال الشكل ديال الورده، حتى هو ب40 درهم. كاين هاد البلاطو هذا الصغير داير 20 درهم، خديته. زوين زوين، effet بحال هو effet croco من ال cuir، بحال مصايب من ال cuir، ولا ما عرفتش الصراحة la matière، حيت واش خشب واش ماشي ميكا، المهم ماشي ميكا ماشي قصدير، صراحة زويون. انا ما خلاونيش نصور البنات، والله الا صورت لكم بزاف. كاين هذا البلاطو هذا اللي فيه جوج، فيه l'argenté وفيه ال doré، كيدير 130 درهم، لا تيدير 140 درهم. زويون كبير كبير البنات. هنا راه كنشوف شي واحد جاي وتنهبط الكاميرا. هنا كاينين هاد المعالق، كاين هادو ديال ديروا فيهم الحلاوي كيكة، المهم هكا ال dressage تستفوا فيهم، زويونين عجبوني هادو. دايرين 150 درهم بجوج كيمشيو، كاينه الكبيرة كاينه الصغيرة ديالها، فيهم جوج ديال الاشكال، فيهم هاد الشكل هذا وكاين هاد الشكل هذا. بانت لي بحال الزجاجة ديالو، داكشي علاش بانت لي هاد التبصيل ديالو الفوقاني بحال محيد، donc هذا بحال بلاش. كاين هاد جوج ديال البلاطوات دايرين 120 درهم، هادو ديال بحال قزير ولا حديد ولا المهم ماشي خشب، زويونين. كاين هاد البيجامات هادو غزالين البنات، اللي عندها شي بنيته تمشي تاخذ ليها البيجامات والجبادورات، هادو دايرين 75 درهم، والجبادورات deux pièces دايرين حتى هما 75، و 3 pièces لا 3 pièces 75 و 2 pièces 50 درهم. كاين هاد الطبسيل هذا غزال، هكا يجي الكسكسو العدس اللوبيا جا غارق، هذا دايرين ليهم نشوف الثمن ديالو، حتى هو داير 40 درهم. فيه جوج ديال الانواع، فيه هذا وفيه ال doré. هذا جا ما غارقش، هذا جا مسطح والاخر غارق، عجبني انا الاخر والناس هزو فيهم. كاين هذا البلاطو هذا ديال الحديد القصدير بحال هكا، داير 40 درهم. ما كنبغيش نقول لكم فاصلة، هذه حتى هي عجباتني هكا، الحلوة الكيكه، هذه ديال البلاستيك دايرة 10 دراهم. كاين هادو زوينين غزالين، هاد les carafes هادو ديال الزاج وكبارين، فيهم جوج الالوان، فيهم ال doré وفيهم l'argenté. راه حيت كنصور بيد ما لقيتش كيفاش هذا. هادو دايرين 50 درهم. المهم انا مشيت هنا راه الناس كيهزو، راه كنصور زعما ها هما هاد les carafes صراحة كبارين كيهزو يطرو. انا خديت شي حويجات، كاينين هاد الكيسان صراحة ما خديتهمش ولكن غزالين، كنقولوا قلنا نرجع ناخذهم. هادو دايرين 49 50 درهم، دايرين 12 الكاس مزوقين وصحاحين، راه ماشي هاد. كاين هاد les plateaux هادو هما 7، هذه الكبيرة وكاينين هادوك الصغيورين ديالهم على شكل ورقة، دايرين 18 درهم. هادو الترموسات البنات معكم، فيهم جوج ديال الالوان، فيهم الابيض فيهم الكحل. انا كنت غناخذهم الشكل ديالهم هذا effet cuir بحال دوك البلاطوات اللي وريتكم. كاين هذا الصغير ديال الزاج، كانت عجبتني هادو، جات في ماشي في ال doré، جات في البرونز، فيهم الزاج. شوفوا كي دايرين هادو، دايرين 99 درهم. كاين هذا الكبير كاين الصغير، الكبير فيه يطرو. وهاد الصغير فيه 0.7 لتر. كاين الغلاي، غلاي زوين عجبني. الداخل ديالو effet granit، وهنا inox، la marque كرافت. كان كيصفر. هذه بحال الخشب ولا ما عرفتش انا هي شنو. هذا داير 130 درهم، فيه 3.2 لتر. هذا زوين عجبني هذا. كاين هاد البريريت الصغير، شاركتو معاكم. هذا تتكون عنده هاد اللعيبة ديالو. هذا زوين. هذا داير 80، 79 درهم، la marque امبريال. هو داير 80 درهم. كاين هاد المعالق الفراشط نفس الثمن دايرين، هادو دايرين 8 دراهم الوحدة. هادي 8 وهادي 8 وهادي 8 وهادي 8، la marque كرافت. وهادو الصغار دايرين 4 دراهم. كاينه هادي ديال السكر، هادي ما بيناش زوينة، شكيلها زوينة، خاص صغيورة شوية. هادي دايرة 10 دراهم. هادي ال bonbonnière خديتها ولكن ما دازش ليها لا كود لا والو. قالت لي خلصيها espèces، وانا كنت خلصت ب la carte، donc ما جبتهاش. قالت لي نخليها لك، قلت لها الا عاودت رجعت. هاد الكيسان ما جابوهمش. هادو دايرين 150 درهم، واعرين هادو. هاد الطبسيل كيحمق، هذا تيحمق، عجبوني هاد الطباسل ولكن ما خديتش منهم لان تبارك الله هادشي راه شي 500 درهم. ها البلاطو اللي خديت، ما عرفتش كنسميه ليكم، effet croco. ها هو ديال بحال مغلف بال cuir، ما عرفت واش خشب ولا ميكا ولا ما عرفتش. المهم زوين الشكل ديالو عجبني. كاين هذا ب20 درهم، كاين الكبير ديالو ب30 درهم، زوين. هادو تا هما غزالين هادو، هاد الصواني هادو ديال الحديد ولا ما عرفت شنو نقول لكم، زوينين. المهم هاد العروض راه باقيين حتى 17 ابريل، اللي مازال باغي يمشي. هاد الكيسان فنين هادو، ندمت اللي ما جبتهمش، 50 درهم فنين، 12 الكاس. نقدر نرجع ليهم ولكن خسرت بزاف، قلت ما نشري والو. شريت حتى هاد اتاي البنات ب 29 درهم، جوج باكيات 29 درهم. هادو الباكيه 5 دراهم فاصلة، ما وصلش 6 دراهم، قل من الهري. المهم هادشي اللي خديت، مشيت عاوتاني تقديت من الهري. ها هي 513 خليت فيه، ما كنتش ناوية كاع نشري. ما عندي ما ندير. يلا اللي بغات تمشي راه مازالين ماكينة الصابون، مازالين، لا ماشي ماكينة الصابون، ماكينة الماعن من قد التلفازه، راه صورتهم ليكم. وباقي البرمة ديال l'inox وداكشي. المهم راه خليتهم لكم في الفيديو. يلا السلام عليكم. صورت لكم حتى بحال هنايا السكر رخيص على الهري داير 6 دراهم، هنا داير 5.85. المهم ناقصه شي ريال ونص ولا جوج ريال. راه خديت من عندهم السكر رخيص عندهم، حيت في الهري داير 15 درهم، لا ماشي 15، داير 250 ريال، ما عرفتش شحال هي، ب 12 درهم ونص. اتاي عندهم 4011، جوج باكيات كبار ب 28 فاصلة. المهم خديت من عندهم شي حويجات. سيروا ضربوا دوره، اللي عجباتو شي حاجة ياخذها، اللي ما عجباتوش، اللي قد على شي حاجة. وما تديروش بحالي، انا بقيت كنشري في الماعن حيت يلاه صايبت الكوزينة، كنشري في الماعن، كنشري وما كنستعملش. شحال من حاجة باقا ما استعملتهاش، بحال طلعت اللي خلابي ما يكملوا ليا d'occasion. الطحين كاين واحد الخنشه 25 كيلو دايرة 85، نشوف واش صورتها لكم. المهم فيه حويجات زوينين الصراحة. راه كاين هذا في المسيرة واحد، حدا مسجد الاحسان، معروف مسجد الاحسان في المسيرة.